السلام عليكم. السلام عليكم. اليوم راح نلعب map SCP للموبايل، بس البداية شوية صعبة هنا، فحقطع الفيديو. نصمم ال map. شوف قاعد يفتر هاي البطبوطة حلوة. هنا عندنا بعض ال SCP ات لا ناسيهم اصلا، مغوشين صورتهم. هنا SCP من نوع مسالم، SCP 173 و SCP 106. حط على easy عمي، لان لا ارجع. بديت ال map او ورقة. نا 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 SCP نا نا نا، مهم علينا. لا، هاي اوراق مهمة، بس يلا من الباب. خير، ما اقدر اوقف المحاكاة. فتحوا لي الباب، بس لازم ننتظر شوية. Control, this is Agent Ulgrin. I need a request to open up cell 311. Copy that. فتح الباب. Hey, they've got some work for you. Okay. Do me a favor and step out of your cell. Oh, and by the way, we're authorized to No. exterminate any disobedient test subjects, so تعال تعال عمو العمو، تعال عمو. هناك عمو الحارس. اوه، هنا الحراس هواي. أوه، انتظرني انتظرني. يلا امشي حيل. انا حتى امشي بطيء يمشي العالي، وهم حط يستانس وقاعد يمشي اسرع من عندك. يلا Well, anyway, let's not waste any more time. They're waiting for you down at the chamber. Oh, and by the way, اعطاني ورقة، شكرا. هاي نفسها بالضبط. 173. لا والله صديق، لا والله صديق. يعني الله لا الله ولا الله. Attention all Class D personnel. نعم، حاضر. Please enter حاضر. the containment chamber. حاضر، افتهمني. تعالوا خلينا نمشي. انا بس خايف لا نموت. لا لا، البابا باب قفل. اوه، ماشيين عليه، ما يقدر يقتلني. اوه، راح اموت. لا تروح يا اخوي، يكسر رقبتك. There seems to be a problem with the door control system. The door isn't responding to يقول لك خلل بنظام مراقبة للباب الكهرباء. Please maintain لا ارجوك، ترى هاي اسوأ حالي هاي. لا خلل بالكهرباء. وين ركب هذا؟ مشت انا. لا والله ما مشت. Oh my God, oh my God! عم الحارث شرد، عم الحارث، ترى هذا شرد. Oh, آه، shit. Oh, shit. صار Shit. صار عم الحارس. اي، عم الحارس كفو. لا، عم الحارس مات. اركض اركض اركض، لا نموت. بس اركض اركض يا ورع. الدكتور تفلت. خليهم يموتوا يطلبوا مرض. ايش what? اوه، خلصنا ال map. Okay، map قصير وجميل. اتمنى ان بس وصلنا الفيديو، اتمنى وهنا نقدر نمشي. حلو، بس وصلنا الفيديو، اتمنى هاي الحلقة عجبتكم. حط like وشارك القناة وفعلوا جرس التنبيهات، وبس، سلام عليكم. طيب، نفس ما قال هذا، اشتركوا بالقناة. يلا بس، سلام عليكم، bye bye.